تخيل معايا دابا الصاد تكون انت هو اللي شاد القطعة في الدرب، حتى واحد ما كيهز فيك العين وحتى واحد ما كيقول لك شي هضره ما عجبكش. جابتها الظروف واحد النهار وانت تمرض، شديتي الفراش في داركم، غبرتي من الدرب، ما بقيتيش كدور في الدرب. ودوك الناس اللي في الدرب، دوك المكاريب اللي كيضحكوا لك في وجهك والعيبات وكذا وادي ومورا ظهرك كيبداو يتامروا عليك، لقاوها فرصة. اللي عنده شي كبت في الداخل ديالو كيخويه، اللي عنده شي هضره عليك تيقولها وخلاص، منوضين عليك تما النميمة ومقرقبين الناب عليك ومعمرين بك الكيسان ديالاتي، حتى لواحد النهار غتسيق انت الخبار وغتنوض ليهم من فراش الموت وغتشد كل واحد قال لك شي لعبه، قال لك غا حرف غتشدي لمو، اجي انت، اجي اجي الراق، اجي انت سمع، اجي انت هاك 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 هاك، وغترجع عاوتاني للبلاصه ديالك فين كنت. هادشي بالضبط هو اللي طرا مع بوز في ال track ديال ازول اللي لاحو غير البارح، كلاشا فيه مجموعة من الروابا، وغنديروا ليه review دابا نيت وغنشوفوا الكلمات ديالو شنو المعنى ديالهم وشكون كلاشا وهذاك الشيء كامل وغادي نعرفوه. فقبل ما يبدا الفيديو ما تنساش معاك داك ال like، داك ال abonner، دير معاك commentaire باش ندوزو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ويلا نبداو الفيديو. غندير lyrics وندير ال track، غنطلقوا ال track دابا وغادي نحللوا السطوره واحد بواحد، واللي عرفتو راه غادي نقولوا لكم. يلا سير على الحكام حدو جلد ال corps، الحزام ضربوا العبد الحر. okay، هنا قال لك اسيدي الحكام حدو جلد ال corps، الحكام اللي هو الحكم وكذا وهادي جلد ال corps، زعما الحكم على الانسان راه ما غيفوتش المظهر الخارجي ديالو، ما تقدرش تحكم على شي واحد في الداخل ديالو وانت ما عارفو. وهنا عاوتاني كيقول لك الحزام ضربوا العبد الحر، اذا السطر الاول واقيلا غيكون كيدوي على الحكام، بمعنى داك الصوت باش كيضربوا العبيد، خلي كيقصد بان الصوت باش كيضربوا العبيد حدو غير جلد ال corps، والحزام ضربوا العبد الحر، زعما بانه بوز زعما بغى يعبر انه راه كان في هاد الظروف هادي، كان في هاد الظروف اللي شوية صعيبة وكذا، كان بحال العبد ولكن واخا هكا كان حر. وكيقول لك عاوتاني الحزام ضربوا العبد الحر، زعما راه واخا هو عبد وكيتضرب بالحزام ولكن في الاخر ضرب الحزام وتحرر، فهمتي؟ العبد زعما راه قصد بها دوك الظروف وكذا اللي داز منها، واخا يدوز منها راه ما عمرو غادي يكون عبد لديك الظروف وتخلص من دوك القيود وجا دابا رجع. هادشي اللي كيقصد دابا بهاد جوج سطوره. قدام العدو نقد نثور، كيصدام في الدين خبز الدار. قدام العدو نقدر نثور، هادي باينة، كيصدام يدين في يدين خبز الدار. صدام هو واحد الماركة ديال الروج اللي رخيصة، في يدين خبز الدار صراحة ما عرفتش شنو قصد بها. حالي يا حال قدر الله ما شاء فعل، حالي يا حال قبح الله سعي من أدل. هنا عاوتاني كيقول لك حالي يا حال قدر الله وما شاء فعل، زعما كيقول لك دزت من هاد الظروف هادي الحمد لله، هادشي مكاتب ديال الله، هاد الناس كاملين اللي ناضوا تاروا عليا كيهجموا عليا والعيبات، هادشي كامل مكتاب من عند الله وما عندي ما ندير. هنا عاوتاني كيقول لك حالي يا حال قبح الله سعي من أدل أسرة، هنا واقيلا غيدوي على شي حد. أسرة مع غولات وديك لولياش طرداتهم أمل. انا بطبيعة الحال باينة شكون هنا كيكلاشي في مسلم، قال ليه جمع بعدا غير ولادك وديك الوليه شرداتهم امل. ما عرفتش انا ما كنبغيش ندخل في الخصوصيات ديال الناس، ولكن يقال انه مسلم راه كان في علاقة مع وحده وهو مزوج بمراته حتى حصل وطلق مراته وتزوج بديك امل سقار ولا ما عرفتش. هادشي اللي كيقولوا عليه ما عرفتش اخويا. من التسعينات ما تشونج عليك في ال carrière غير الكويب، من التسعينات ما تشونج عليك في ال carrière غير الكويبا. نفس التقصار اللي كنتي كتقصر به في التسعينات هو نيت نفسه دابا تشونجات غير ديك الكويبا، كنتي قرع وليتي عندك كويبا ولا عيبات. غيولي الواقع لوحة شونجي الريمه على الاقل. هنا كيقول لي عاوتاني شونجي بعدا غير الريمه ديالك، الا كنتي باغي ترد الواقع لوحة على الاقل شونجي غير الريمه ديالك اللي باقا، فهمتي؟ الريمات راكم عارفين الريمات ديال المسلم قدام والتقصار ديالو قديم وكذا، وهادي راكم عارفين. اقدم MC بين الدين اقود فلاح تيحد له الاجل. هنا عاوتاني كيقول لك اقدم MC، بعدا راه كيعترف ان مسلم اقدم MC وكيقول على راسو انه هو فلاح وكيفتخر به. وهنا زعما عجبني الحال انه كيفتخر بانه فلاح، هو واخا ماشي فلاح نيت ديال بصح ولكن كيفتخر بانه عنده ديك السمية ديال الفلاح. هاد اللعيبة عجبتني صراحة. اقدم MC في الدين اقود فلاح تيحد له الاجل، زعما راه بوز غيحدد الاجل للمسلم. ولد الصاينز والقلم تنضرب المعنى جهة الكركاره تطيح في الشمال. هنا عاوتاني كيقول لك تنضرب المعنى جهة الكركاره تطيح في الشمال. ما عرفتش شنو بغا يقصد بهذا السطر، زعما كيقول ان التراكات ديالو كيوصلوا حتى كيضربهم جهة الكركارات وتطيح المعنى ديالو، التراكات ديالو زعما كيطيحوا في الشمال، زعما métaphore على انه كيوصل لجميع بقاع المغرب ولا ما عرفتش زعما شنو قصد بهذا السطر هذا، واللي عرف شنو كيقصد يكتبها لنا في commentaire. باغي تكلاشي بوز بستيلو هربطو بلاستيك في الماحل. عاوتاني راه هاد اللعيبة عجبتني صراحة، والله الا عجبتني. زعما قال لي واش باغي تكلاشي بوز بستيلو؟ رابطو بلاستيك في المحل. راكم عارفين المحل ديال البيع والشراء وكذا، كيكون واحد ستيلو مربوط بلاستيك كيكتب به الكريدي لعباد الله وكذا، كيكتب به، وداك لاستيك غير كتطلق منه، كتطلق من ستيلو، داك لاستيك كيرد ستيلو لبلاصتو. واش ماشي مهزله؟ بوز بعلوك راه باغي البارح يقريك حاشا مرقاله. واو، زعما راه بوز بعلوك راه باغي البارح غيجي يقريك انت اللي بادي من التسعينات واللعيبات. قال بوز في المقالة قا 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 قا. انا عاوتاني بحال قلتي بغي يقري، زعما قال بوز في المقالة قا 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 قا، بحال ديك اللعيبة فاش كنا باقيين صغار واللعيبات، فاش كيقروك في الروض قا قا قا، قال محمد هذه كا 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 كا، كان سعيد في المدرسة. قرقب من الكيسان سرج ميسان فين بان زلع ميزان. ما عرفتش زعما شنو كيقصد بهذا السطر هذا، ولكن 100% بحال قلتي كي attirer بنادم، حيت دابا راه وصلنا للدقيقه في ال track. بوز بالعلمي دار هذا السطر هذا باش فهمتي يشد الانتباه ديالك عاوتاني. قرن وعام قدام المايك، الدولة الهيروين الى ان. قرن وعام قدام المايك، الدولة والهيروين الى ان. هنا كي clasher مسلم، كيقول لي انا واغلب التراكات ديالك راه الدولة والهيروين، الدولة والهيروين، نفس السوجيات كيتعاود. رحلة قصر ناض البعض. الرحلة قصر ناض البعض. كيدوي واقيلا على الوسام، علاه مسلم الدري خدا وسام؟ ما عرفتش الصراحه، ما عرفتش. اللي عارف يكتب لنا في commentaire واش مسلم خدا وسام ولا لا. قلمي صنبور كي طه حسين سمعني ابليس قال ما احلى. قلمي صنبور كي طه حسين سمعني ابليس قال ما احلاك. طه حسين وقيلا واحد الشاعر ولا ما عرفت شنو هو، كان الف شي قصائد ولعيبات كيهاجم فيهم الدين وكيهاجم فيهم القران، قال لك اعطوني قلما احمر لكي اصحح القران. هاد الابيات ديالو الشعرية راه كانوا نوضوا الصداع شحال هادي. كيقارن راسو بطه حسين انه كيعجب ابليس، فانه كي clasher عباد الله، كيعجب فيهم ابليس زعما. قسما يا القاضي ما نقول غير الحق وانت حكم بالتاليه. قال لك قسما يا القاضي ما نقول غير الحق وانت حكم بالتاليه. القاضي هنا غالبا غيكون هو انا وانت اللي كتسمع ال track، حيتاش راه في الراب بطبيعة الحال راه ال public اللي كيحكم. هنا بحال قلتي كيخاطبني انا وكيخاطبكم نتوما اللي كتسمعوا ال track، انه كيحلف بالله انه غيقول غير الحق وانتم حكموا بشنو كاين. قسما يا القاضي شكون يقول قروان ولداتو الداليه. قسما يا القاضي شكون يقول قروان ولداتو الداليه. قروان هو عاوتاني واحد النوع ديال الروج اللي رخيص، ولداتو الداليه، الداليه هو العنب. قسما بدموع ميمتي ما نحكي لك القاضي غير اللي جارية. قسما بدموع ميمتي ما نحكي لك يا القاضي غير اللي جارية. هنا بطبيعة الحال انا عندي واحد الاعتراض، لانه لا يجوز الحلف بغير الله، فهمتي؟ نوضحوا هاد الامور هادي باش ما يت inspirer ش شي واحد ويمشي يدير تا هو بحالو يبدا يقسم شي حوايج. لا يجوز ان تقسم بغير الله، هذا قوس سديناه ونكملوا ال réaction. سهلة ال carrière de playback، ما تهضر في الميديا تتعبر. هنا عاوتاني كي clasher المورفين، كيقول ليه سهلة ال carrière de playback، حيتاش المورفين طلع في موازين بطبيعة الحال playback واللعيبات، ما تدوي في الميديا تتعبر، صافي راه باينة ال clash ديال المورفين. ما كنتش نكون فراقش يا ولاد القحاب كل ما كنتوش بقر. انا كيقول ليه ما كنتش نكون فراقشي يا ولاد القحاب كل ما كنتوش بقر، حيتاش المورفين clashاه قال ليه انت فراقشي، ما عرفت فين قالها، واش في شي track ولا في شي interview، اللي عارف يكتب في commentaire. ولكن المورفين اللي قال ليه فراقشي وكيجاوبوه عاوتاني في هذا السطر هذا، كيقول ليه كون ما كنتوش نتوما بقرة ما نكونش انا فراقشي. ما كتبت سطر في حق باك، ظلموا القانون طاحوا الحيوط. هنا قال له عاوتاني ما كتبت سطر في حق باك، ظلموا القانون طاحوا الحيوط، حيتاش البات المورفين كان طرا ليه واحد المشكل مع القانون وكذا مع الدولة وهادي، مورفين ما كتب عليه حتى سطر، زعما ما حتى شي سطر على داك المشكل ديال با في شي track ولا في شي لعبه. وهنا كي clasher زعما واعي انت باك طاري ليه هادشي كامل وما قلتيها حتى في track الرضا. ياك زعما انت كدير الراب والهيب هوب mouvement تقات عبيد. هنا كيقول لي ياك زعما انت كدير الراب والهيب هوب mouvement عتقات عبيد، ياك انت كدير الراب والراب كيحكي الهموم وكيحكي المشاكل، والهيب هوب راه mouvement اللي عتقات عبيد، كانوا غير عبيد افارقه في ميريكان تا ولاو مغنيين ديال الهيب هوب وكذا وهادي. ازول التابعة لمين من nineties back، شنو هاد الجوقاش طرا؟ ازول في الشلحه راه كتعني هي السلام، بحال قلتي شي واحد السلام كي داير بخير. كيقول لك اسيدي ازول التابعة لاميني منيين، ما عرفتش شكون هاد لاميني منيين، اللي عارفو يكتب في commentaire، ولكن كيشبه راسو بشي واحد اللي واعر وكذا وهادي. Is back شنو هاد الجوقاش طرا؟ زعما كيجي بحال هكا رجع للساحه الفنية وهادي، كيشوف الروابا كي clasher وكيشوف كذا، كيشوف الروينه نايضه، كيقول اش هادشي، what the fuck is that. يلا سيادنا كل يقصد باب لاله سالات الحفلة برا. ساهله. هنا كيقول لهم اللي عنده شي دار يمشي ليها، اللي عنده شي دار لاله يتحرك ليها، سالات الحفلة انا رجعت، حتى واحد ما غيزعم يحل عليا فمو عاوتاني. واش فوق ما ندور نعطي ظهري كي العيالات ناصبين بيا الغدا. العيالات ما بقاوش كيديروا هادشي اخي بوز، العيالات ما بقاوش كينصبوا الغدا بشي حد، ما عرفتش. ازول التابعة يميني منين زباك، شنو هاد الجوقاش طرا، اللي بغى يدير بيا concept في كازا بمليون في ال contrat. هنا عاوتاني كيكراشي واقيلا في المبوق، حيتاش كان طرا بينو وبينو داك، بينو وبين المبوق داك المشكل، داك سميتو داك الهونغار ولا ما عرفتش، داك الشيء كان غيطلع في show صدق ما طلعش وكذا وهادي. هنا عاوتاني كيلوح ليه السطر. اللي دار بيا showcase غير بعت ticket ريبورتاني الغدا. هنا بطبيعة الحال كيقول ليه انت راه بعتي بيا التيكيات، صافي راه خديتي فلوس، كاش باقي خصك، صافي بعتي التيكيات، ما بقاش مهم واش نجي ولا ما نجيش، انت راك تخلص ريبورطاه الغدا، زعما اجلو حتى الغدا. قسما بالرب سيد الجيش تا شي خطه كبيرة باغاني ندفع. قسما بالرب سيد الجيش كنطيح والله في الشوك والحفا. هنا كيقول عاوتاني كيقسم بالرب بانه راه كاينه شي خطه وكاين شي ناس بغاو يشكلوا عليه نقابة باش يطيحوه. كيقول عاوتاني قسما بالرب سيدي الجيش كنطيح ونوض في الشوك والحفا. هنا كيوصل لك بانه راه سميتو راه واكل الدق من شي جهة. عطاني عربون طار هي 16 انا نصاب باقي غتقرا. هنا كيقول لي عطاني عربون طار هي 16، زعما انت عطيتيني عربون خسرتو من الاخر، يلا هاك هي 16 ومن بعد شنو؟ بوز ما شريتو تا الدولة درت غير طباس اللي شاده لي شي 10. هنا كيقول لي عاوتاني بوز ما شريتو حتى الدولة عاد تشري نتايا. حكا ما حكا بوز ندعيه بوز شدو على الزوجة هضره. هنا عاوتاني كيقول بانه المبوق كان كيهددو، كيقول لي راه غندعيك، راه شاد على مراتك شي هضره غنسربها لعباد الله. بوز اك ار راي خرا لي تنجوز في كلام تا لا القايد لا المراة. هنا كيقول لي عاوتاني بوز اي كي اي الرئيس راه انت اللي تندوز فيك، لا انت لا القايد لا المراة، زعما راه غيدوز فيهم بثلاثة، لا هو لا القايد لا المراة، لا كلشي كيدوز فيه، كيصوت اللي طاح في المقايد تقلع. راو سوين سبحان الله كلمة الحق اللي باغي تقول لي قولها، المهم تشد طريق الله. هنا في ال track هذا بوز كيقول لي ديك الكلمة ديال الحق اللي غتقول لي سير قولها غير لماماك تشد طريق الله. انا ما كنعرفش اخويا، انا هاد سهيل هذا ما كنعرفش مو ما كنعرفش باه، ولكن كيتقال بانه هاد السيد هذا هاد سهيل والديه طلقوا ومراته تزوجت واحد اخر ومشات للخارج وكذا وهادي، وانا ما كنعرف عليهم والو، ما شغلي زعما ما كنبغيش نتدخل في هاد الامور الشخصية ديال بنادم. وهذا هو اخر سطر وسالات ال track وسالات ال réaction.